الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علي توضى كده من الهان أصلي الفجر ولفف مصر وحواليها الله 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 على الأزهر الله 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 أكبر أم الدنيا كمان وأكتر لو قلت وصفها أنا مش هوصفها وكفيها الله الله وقالولي عنها كلام خلنا أقول يا سلام دنا ياللي لف السنين والسنين في بلاد كتير تانين وتملي ألاقي ناس بتقول جمالها غير معقول وهو قالي حبت وأنا من أهلها بحاجات تخلل عائلي طير الله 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 على الأزهر الله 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 أكبر أم الدنيا كمان وأكتر لو قلت وصفها أنا مش هنصفها وكفيها الله الله مصر اللي زارها الخليل سيدنا إبراهيم ونهار وليل مشي فيها فيها استجاب رب العباد لما دعاه موسى الكليم عاش فيها والسيدة العذراء اجتازت الصحراء خطويها واللي كبر على أرضها يوسف نبي وصدي وحماها الله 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 يا ربي الله الله ومن قلبي علي توضى كده من الها أم صلى الفجر ولف في مصر وحواليها الله الله